السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد خفيف ظريف، soupe chinoise، نتمنى تعجبكم. جات خطيرة يا سلام. كسرونه اولا كوكوت اولا جميلة، نديرو فيها الزبدة مع البصله يتصوطاو مزيان، نحركوهم، نزيدو الدجاج حتى هو يتصوطا مع البصله والزبده، نزيدو شوية ديال الزيت البلدية، الربيع وشوية ديال الثومه، نحركو كلشي كيف ما كتلاحظوا. la soupe صراحة جات رائعة، جات يا سلام، ما تشبعوش منها، المذاق خطير. نزيد شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار فقط، نحركو. عندي هنا السيبيا اللي قطعتها petits dés طريفات صغار، عندي الشامبينيون حتى هو اللي قطعته طريفات صغار. غنحركو الخليط ديالنا وغنسدو على الكوكوط ديالنا باش يتشحر لينا كلشي. بعد ما تشحر ليا كلشي الخوت، غنحرك وغنزيد الكروفيط حيت هو دغيا كيطيب، اللي نقيتو غنزيدو القشور ديالو هما هادو، درتهم حتى غلاو مزيان وغادي نصفيهم، وداك الماء ديالو هو اللي غادي نزيد في la soupe ديالي باش غطلع ليا رائعة، حتى حاجة ما تضيع. نحركو الخوت، هادي الشعرية الصينية vermicelle ديال الرز اللي حتى هي درتها في الماء سخون، خليتها تطلق، من بعد قطعتها طريفات صغار وزدتها. هذه هي ال soupe ديالي الخوت. بعد ما وجدت ليا ما بقى ليا غير ندريسيها، اللي صراحة جات خطيرة، جات رائعة في هذا البرد هذا يا سلام. هذا هو الشكل النهائي ديالها الخوت. نتمنى الفيديو يعجبكم ونلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. وما تنسوش تجربوها الخوت، راها كتجي رائعة ولذيذه بزاف، اللي ما كتطلبش بزاف ديال الوقت، كتوجد في قسمين المكانة اولا ربع ساعة. تحياتي لكم الخوت، فيديو جديد ان شاء الله. شكرا لكم، احبكم.